Chers étudiants, bonjour. Aujourd'hui, on va traiter un premier épisode du modèle stratégie industrielle. C'est un modèle un peu complexe. Il y a beaucoup de personnes qui trouvent, il y a beaucoup des étudiants qui trouvent des difficultés pour le comprendre. Donc, on va un peu expliquer ce modèle. Premièrement, sous cours du prof Mohamed Raja, c'est notre prof de faculté polydisciplinaire Abdelmalek Saadi. من أجل الحفاظ على باش نحافظوا على الملكية المعرفية ديالو وهذا الكور يعني راه ديالو. دونك غادي نبداو بها هي la stratégie et la stratégie industrielle. La deuxième chose, les outils de l'analyse stratégique. La troisième chose, le modèle du Cournot et Stackelberg. Quatrième chose, on va essayer de faire quelques études de cas et des exercices. دائما فاش كتبغي تدخل على شي موضوع جديد كتحاول انك تفهم المعنى ديالو ومنين جات ديك الكلمه وشنو الهدف منها لي زوبجيكتيف ديالها ولي ريزون ديالها. دونك غادي نبداو. On va commencer par la stratégie d'entreprise avec une petite définition. Donc premièrement, pour l'obtention d'un avantage concurrentiel et la réponse aux attentes des parties prenantes. Objectif, l'obtention d'un avantage concurrentiel. يعني خصنا الحصول الهدف ديالها هي تحصل على واحد الميزة تنافسية. الميزة التنافسية يعني مهم خصها تكون هي كتميز على قادرة انها تنافس مع لي زوتر كونكورون، يعني تكون عندها واحد القدرة وواحد الميزة تنافسية. علاش هذا هو الهدف باش كدير هاد الاستراتيجي باش تكون عندها واحد الميزة تنافسية. Et aussi et la réponse aux attentes des parties prenantes وكذلك التلبية ديال التوقعات اصحاب المصلحة ديك ديال مثلا يا اما لي بارتناريا يا اما لي كليون. مهم كتلبي واحد التوقعات ديال لي برينون. Donc, la stratégie se matérialise par une allocation des ressources qui engage l'organisation dans le long terme en configurant son périmètre d'activité. On a la stratégie كتحقق بواحد من خلال يعني خصها دير واحد allocation des ressources، يعني خصها تخصص الموارد ديالها اللي كتلزم هاد لورغانيزاسيون باش تحقق واحد المنفعه كبيره. خصها يعني دير واحد الاستراتيجي تكون مزيانه اللي غتلبي لها هادشي كامل في واحد لونغ تيرم، يعني واحد المدى البعيد بزاف ديال السنين، ماشي غير في واحد المده قصيره وتمشي، يعني خصها تبقى مده كبيره. إذن نمر الأشياء الثاني. qu'est-ce que la stratégie deux approches différentes. كاين واحد جوج ديال لي زابروش متنوعين. La première c'est déduire la stratégie de l'environnement concurrentiel dans lequel l'organisation évolue. يعني خصها تستنتج واحد الاستراتيجي من l'environnement concurrentiel، من المحيط التنافسي اللي عندها اللي كتعمل فيها المنظمة، يعني من داخل واحد خصها تستنتج واحد الاستراتيجية من داخل المحيط ديالها، المحيط التنافسي ديالها اللي كتعمل فيه ديك l'organisation. Il s'agit alors de définir le positionnement de l'entreprise par rapport à des besoins identifiés. يعني خصها تعرف لنا الوضعيه ديال الشركه مع لي بيزوان ايدونتيفي، مع ديك الحاجيات اللي محدده اللي كاينه في السوق وداكشي. Donc la deuxième chose c'est construire la stratégie à partir des ressources et des compétences de l'organisation. خصها تبني واحد الاستراتيجيه من خلال الموارد ديال هاد لورغانيزاسيون، وكذلك من خلال لي كومبيتونس القدرات اللي عندها.
يعني هاد الاستراتيجي ديما كتبنيها من خلال يعني الموارد، يعني ديك العمال اللي عندها واش كيخدموا مزيان، واش قاريين مزيان، واش بزاف ديال الحاجات، ولي كومبيتونس واش هي قادره يعني دير منين تعزم انها دير واحد لا استراتيجي واش قادره انها ديرها ولا ما قادراش، تشوف لي كومبيتونس اللي عندها. Dans cette optique, la stratégie consiste non pas à s'adapter au marché tel qu'il est. هنايا في هاد لا استراتيجي لا استراتيجي اللي بغينا نديروها ما خصناش انها نديروها باش تطور لنا ولا باش تقرا لنا واحد المارشي كيف ما هو، ولكن العكس خصها mais au contraire à exploiter la capacité stratégique de l'organisation afin de développer de nouveaux marchés. يعني خصها دير لنا واحد يعني خصها تكون عندها القدرة انها تطور هاد السوق، تطور واحد السوق جديد، هاد المنظمة انها تطور لنا واحد السوق جديد. خصها تكون يعني قادرة على انها منين دير هاد الاستراتيجي ديرها انها باش تطور لنا سوق جديد، ماشي تطور لنا واحد السوق كيف ما هو انها تخدم غير على هاد الاستراتيجي. خصنا كيفاش نشئوا واحد السوق جديد ونطوروا فيه لورغانيزاسيون. ندوزو للحاجة الثانية لي فالور فوندامونتال. هنايا عندنا دي فوكابولير دو لا استراتيجي غادي نشوفوهم في باقي الدرس، يعني هما واحد لي فوكابولير تري امبورطون. لدينا لي فالور فوندامونتال سون القيم الأساسية، هما لي برانسيب كي سوتوند لا استراتيجي دو لورغانيزاسيون، هما واحد المبادئ اللي كتدعم اللي كتقوم عليها استراتيجية ديال لورغانيزاسيون. لدينا أيضا لا ميسيون et l'expression de but de l'organisation. يعني لا ميسيون المهمة يعني هي واحد التعبير عن الغرض ديال لورغانيزاسيون، هاد المهمة اللي غدير لنا هاد لورغانيزاسيون، كيفاش شنو غدير هي هاد لورغانيزاسيون. de son intention fondamentale، وكذلك التعبير على النية الأساسية ديال هاد لورغانيزاسيون et de sa raison d'être، والسبب ديال الوجود ديال هاد لورغانيزاسيون. هنايا كنحاولوا نغيبونسيو على واحد السؤال à quoi servons-nous، علاش حنايا زعما، علاش لماذا نحن، علاش حنا غادي نكونوا يعني من نعزموا نديروا واحد الاستراتيجي خصنا نجاوبوا على هذا السؤال علاش نحن، حيت حنا مثلا قويين، حنا عندنا لا كاباسيتي باش نديروا هاد الاستراتيجي، نديروا هاد نشئوا واحد السوق جديد ونطوروا فيه. دونك ندوزو لا troisième vocabulaire la vision ou intention stratégique، الرؤية ولا النية استراتيجية et l'état futur souhaité par l'organisation ce qu'elle aspire à devenir. هنايا كنقولوا هي الدولة المستقبلية اللي كتطمح ليها ديك لورغانيزاسيون، يعني هي واحد الدولة المستقبلية اللي كتطمح ليها ديك لورغانيزاسيون. باش كنبغيو نديروا واحد الرؤية يعني كنشوفوا في المستقبل، يعني كيفاش غتولي لنا الدولة، كيفاش هاد السوق فاش غادي يطور هاد الدولة etc. et aussi les objectifs stratégiques، الأهداف الاستراتيجية sont plus précis et souvent quantitatifs، يعني هما أكثر دقة وكذلك أكثر كمية، خصهم يكونوا يعني هما عندنا très important les objectifs stratégiques. Ils constituent l'affirmation des résultats qui doivent être atteints، يعني هنايا كيمثلوا لنا كيشكلوا لنا هما التأكيد ديال ديك لي ريزولطا اللي واجب على لورغانيزاسيون توصل لهم. يعني هنايا هاد لي زوبجيكتيف استراتيجيك هما اللي كيشكلوا لنا لافيرماسيون، يعني ديك التأكيد ديال لي ريزولطا qui doivent être atteints. La cinquième chose, la capacité stratégique repose sur les ressources uniques et les compétences fondamentales qui distinguent l'organisation de ses concurrents en termes d'activité, d'aptitude et de savoir-faire. هنايا كنقولوا la capacité stratégique، يعني ديك القدرة الاستراتيجية قادر انها توضع واحد الاستراتيجية. يعني علاش قادرة دير استراتيجية؟ حيت هي قوية ولا حيت عندها دي ريسورس؟ هنايا كما قال لك repose sur les ressources uniques، يعني كتوضع لنا واحد
الموارد فريدة وواحد الكومبيتونس أساسية qui distingue l'organisation de ses concurrents اللي كتميز لنا هاد l'organisation على باقي المنافسين ديالها من خلال الأنشطة، من خلال القدرات، من خلال المعارف اللي عندها ولا الإدراكات ولا الدرايات اللي عندها. Donc, en deuxième, la sixième chose, le modèle économique décrit la combinaison de facteurs financiers, commerciaux, techniques et opérationnels qui sous-tendent le fonctionnement de l'organisation et la valeur créée par celle-ci pour ses clients. Donc, هنايا le modèle économique النموذج الاقتصادي décrit la combinaison كي يوصف لنا ولا كيهدر على واحد المجموعة ديال العوامل اما ماليه اما تجاريه اما تقنيه اما تشغيليه opérationnelle qui sous-tend le fonctionnement de l'organisation اللي كتخصنا اللي كتدعم لنا العمل ديال l'organisation et la valeur créée par celle-ci وكذلك القيمه اللي غادي ننشأ لنا من اجل الكليون ديالها. يعني هذا النموذج كيبين لنا شنو لي فاكتور اللي كاينه كيدعموا لنا لورغانيزاسيون وشنو هي القيمه اللي غادي نتجوها باش يعاونوا بها لي كليون ديالهم. Et le dernier vocabulaire, c'est le contrôle stratégique permet هذا الكونترول stratégique هو اللي اساسي كيكون في اخر اي اناليز اي دياغنوستيك كيكون هذا لو كونترول stratégique هو qui permet de vérifier dans quelle mesure les réalisations correspondant aux objectifs. يعني هنا كنقولوا واش سمح لنا هاد الاستراتيجي اللي درناها واش سمحت لنا اننا نحققوا ديك الاجراءات اللي درنا باش نحققوا ديك لي زوبجيكتيف واش كاين تطابق بين داكشي اللي حققناه مع لي زوبجيكتيف اللي وضعناه في الاول. يعني هاد لو كونترول ديما كيتحقق لنا من الاشياء. ندوزو الشيء الثالث. هنايا عندنا دي زيكزامبل بور ميو كومبرون. عندنا l'exemple ديال الميسيون. عندنا par exemple والمارت l'entreprise والمارت عندنا مهمة ديالها هي أن كتقول أنها d'offrir aux gens ordinaires la possibilité d'acheter la même chose que les riches. يعني كتعرض لنا على الناس العاديين لي جون اوردينير لا بوسيبيليتي باش يشريو نفس الاشياء اللي كيشريوها لي غيش الناس الاغنياء. هذه هي المهمه اللي كتقول يعني كديرها هي. ايضا ديكاتلون هاد لونتربريز يعني المهمه ديالها هي rendre accessible au plus grand nombre la pratique et le plaisir du sport. يعني كتجعل الرياضة والتمتع بالرياضة تطبيق الرياضة والتمتع بالرياضة متاح للكثير من أكثر من الناس. يعني هنايا كتوضع لنا هي أنها زعما هي غتحقق للناس بزاف المتعة في السبور وكذلك التطبيق ديال السبور يجري إلى آخره. كذلك عندنا دانون l'entreprise دانون apporter la santé. المهمة ديالها apporter la santé par l'alimentation au plus grand nombre. يعني كتجلب لنا واحد الصحة من خلال يعني l'alimentation لبزاف ديال الناس. يعني كتقول لنا بلي هي كتجلب الصحة من خلال التغذية لأكثر عدد ممكن من الناس. وكاينة أيضا عندنا l'entreprise Disney. هاد l'entreprise كتقول لك rendre les gens heureux. يعني هي كتجعل الناس سعداء او جعل الناس سعداء. يعني باغا تجعل الناس سعداء. ندوزو الشيء التالي. هاد l'exemple très important اللي غادي نقدروا نفهموا منه ديك لي فوكابولير شنو هما فين كيمشيو زعما هما اصلا واضحين وبسيطين. عندنا لا ميسيون كتمشي لنا être en forme. يعني خصك تكون يعني لائق او مثلا نقولوا être en forme انا بغيت نكون لائق. يعني هذه واحد المهمه بغيت نديرها انايا باش نكون لائق. كذلك لدينا فيزيون او انتونسيون استراتيجيك.
مثلا كورير لو ماراثون دو باري، بغيت نجري في ديك الماراثون ديال باري هادي، عندي واحد انا هنا وعندي واحد لافيج النية باش انني غادي نمشي نكورير لو ماراثون دو باري. كذلك لوبجيكتيف استراتيجيك perdre 5 كيلو d'ici au 1er نوفمبر، نفقد واحد 5 كيلو من هنايا الاول ديال نوفمبر. هذا واحد الهدف عندي، يعني انني غنوضع واحد استراتيجيه باش انني غادي نفقد ديك 5 كيلو. aussi la capacité stratégique, proximité, كتمشي لا proximité, centre de remise en forme et soutien de la famille، يعني بالقرب من مركز ديال اللياقه البدنيه والدعم ديال الفامي. هادي كتمشي لنا، يعني مثلا عندنا واحد الكاباسيتي، يعني الا كنت قريب من واحد السونط ديال الغوميز اون فورم ولا ديال السوتيان دو لا فامي، يعني كيكون لنا واحد الكاباسيتي باش ندير واحد الاستراتيجيه اللي نقدر نمشي بها نسبور، ولا نقدر غادي ندوزو الموديل ايكونوميك. عندنا faire partie d'un club de course de fond. هنايا انضم يعني ننضم لواحد الكلوب ديال جري المسافات الطويله. هذا واحد الموديل ايكونوميك، واخا ما جاش كانه موديل ايكونوميك، ولكن كنعتبروه موديل ايكونوميك. كونترول استراتيجيك، هذا قلنا فيما كنشوفوه فيريفيي شي حاجه كنتحققوا منها، شي حاجه كنشوفوها واش تحققت ولا لا، كيكون كونترول استراتيجيك. فيريفيي لو بوا، لو ديستانس باركور اي لو طون رياليزي. هنايا كنشوفوا واش تحقق لنا ديك الوزن، واش تحققت لنا ديك المسافه المقطوعه ولو طون رياليزي. يعني فيما كنشوفوا شي حاجه فيريفيي كيكون كونترول استراتيجيك. ندوزو الشيء التالي. هنا عندنا واحد التعريف. la stratégie apparaît comme la description de la façon par laquelle l'entreprise se propose de mobiliser ses ressources pour accroître sa compétitivité et développer de nouvelles actions. هنايا كنقولوا عفوا كنقولوا لا استراتيجي كتظهر لنا بحال واحد الوصف ديال واحد الطريقه اللي كتبعها لونتربريز باش تعبأ الموارد ديالها وتزيد من القدره ديال المنافسه، سا كومبيتيفيتي، يعني تكون قادره انها تنافس، يعني تزيد من القدره التنافسيه ديالها. وكذلك ديفلوبي دو نوفيل اكسيون، يعني وتطور الاجراءات الجديده، تحاول دير اجراءات جديده، مهم يعني تطور الاجراءات اللي عندها باش توصل une bonne stratégie. كيقولك une stratégie bien menée consiste à éviter les pièges de la croissance. يعني استراتيجي اللي مزيانه بزاف او جيده للغايه هي كتركز لنا على انها تيفيتي لي بياج، تحيد لنا ما امكن ما نوقعوش في لي بياج ديال لا كرواسونس، ديال النمو، حيت النمو والتطور طالع بواحد السرعه كبيره. عندنا la stratégie c'est l'ensemble des actions qui ont pour objectif de piloter l'entreprise. عندنا واحد المجموعة من الإجراءات اللي عندها الهدف ديالها هي التوجيه ديال الشركة، piloter l'entreprise. عندنا 3 ديال les actions. Définir les orientations des activités de l'entreprise، يعني هنايا كتحدد لنا التوجهات ديال الانشطه ديال الشركه، خاصها تحدد فين غاديه، شنو الانشطه اللي كدير هي، واش انشطه صناعيه، انشطه تجاريه، انشطه ثقافيه. المهم خاصها تشوف الانشطه اللي كدير هي لونتربريز. هاد الاكس كنسميوه اكس استراتيجيك، محور استراتيجي. La deuxième action, définir le chemin et parcours à suivre. خاصها تحدد لنا الطرق والمسارات اللي غادي نتبعوهم. هنايا كندخلوا في ميزون نوفغ دو لا استراتيجي، يعني كنبداو ننفذوا ديك الاستراتيجيه. La troisième chose, évaluer l'efficacité des actions. يعني كنحاولوا نقيموا l'efficacité ديال لي زاكسيون، الفعاليه هاد الاجراءات اللي غادي نديروا، واش
كاينه ولا ما كايناش، مدى فعاليه ديالها واش مربحه ولا ما مربحاش. هنايا كنستعملوا لو كونترول استراتيجيك، يعني كنوصلوا للكونترول استراتيجيك. غادي ندوزو للبارتي سويفون. هنايا عندنا الكومبيتونس سيتواسيونيل اون استراتيجي، يعني المهارات الظرفيه ديال الاستراتيجيه. عندنا واحد 3 éléments essentiels. عندنا واحد الكيسيون سامبل، عندنا واحد الكيسيون سامبل où aller et comment est-il aller، يعني كيفاش كيمشي لنا هاد الاستراتيجي وفين كتمشي هاد الاستراتيجي. ايضا عندنا ريبونس كومبلكس، واحد الريبونس شويه معقده. situation avec beaucoup de liens de toutes sortes، يعني واحد الوضع مربوط مع بزاف ديال الروابط بكل انواعه. يعني هي فاش كنشوفو تماك عندنا دي زيكزامبل امبلويي مارشي، يعني كاين كنشوفو الوضع ديال العمال ديال السوق، ديال لي زوبيراسيون بانكير ديال كليون اكسيتيرا. aussi عندنا disposition pour faire face à la réalité. عندنا واحد شنو هما التراتيب اللي غادي نديروهم باش نواجهوا الواقع. خصنا يكون لو كوراج، خصنا يكون ليدرشيب، يعني القياده تكون مزيانه. خصنا une aptitude à partager avec un groupe، يعني خصك تكون كاين القدره باش تشارك مع الفريق. اذا نمر الى الشيء التالي. اذا هنايا عندنا ما عرفتش تمسحوا هاد اللعيبات اللي كيكونوا الفوق بالخضر. عندنا تمينا واحد اكسيونير، عندنا امبلويي، عندنا كليون، عندنا كوليكتيفيتي. وما حد الشيما سامبل، يعني باش نعرفوا يعني الروابط ديال الاستراتيجي. عندنا لي زاكسيونير اللي هما المساهمين، عندنا لومبلويي، عندنا لي كليون، عندنا الكوليكتيفيتي، يعني ديك التواصل الاجتماعي ديال الشركه، لي بارتنير، يعني كيفاش كيتواصلوا مع بعضياتهم ديك لي بارتنير. غادي ناخذ خاص حنايا هاد البيتيت ديفينيسيون ولا هاد المقوله اللي مزيانه. كيقول لك لا استراتيجي est l'un des mêlons clé qui conduit la satisfaction des partenaires de l'entreprise. يعني واحد الاستراتيجية هي احد الروابط كلي، يعني مفتاح، يعني رئيسية اللي كتأدي لنا الارضاء ديال لي بارتنير دو لونتربريز. يعني هاد الاستراتيجية كتجي غير باش ترضي لنا لي بارتنير دو لونتربريز، يعني خصنا ترضي لنا الشركاء ديال الشركه. انا بارتنير فيها، خصها ترضيني انا وترضيك انت وترضي الاخر. يعني ما سوقاش هي في الكليان ولا شي حاجه، خصها حتى ترضي بعداك لي بارتنير. يعني ضروري خصهم يبروفيتي ويكون عندهم واحد لوتيليتي تكون كبيره، عاد كنرجعوا للكليان. كندوزو بارتي سويفون، لا استراتيجي اندستريال. هنايا عندنا واحد بتيت يعني بحال تعريف. هنايا غادي نختموا بهاد البارتي هادي في هاد لا بروميير ايبيزود. غادي نختموا بهاد التعريف البسيط ديال لا استراتيجي اندستريال. هو التعريف ديالها يعني هو سهل. اذا la stratégie industrielle consiste en un ensemble de visions et des décisions. هي واحد المجموعة من الرؤى والقرارات كي موديل لي سيستيم اندستريال دو لونتربريز اللي كيشكلوا لنا لو سيستيم اندستريال ديال الشركة. قلنا نكمل système grâce auquel l'entreprise crée, conçoit, développe, réalise, distribue, mentionne les produits et les services. يعني من خلال هاد السيستم اللي كتقوم بهذيك الاستراتيجيه اندستريال، ديك السيستم من خلاله الشركه كتقوم بالانشاء وبالتصميم وبديفلوب وبرياليز، يعني بادراك وبالتوزيع والصيانه ديال لي برودوي ديالهم ولا لي سيرفيس.
quelle échange sur le marché اللي كيتبادلوهم في المارشي. يعني من خلال هاد لو سيستيم اندستريال يعني كتقوم لنا الشركه بواحد الانشاء وواحد التصميم وديفلوب رياليز ديستريبيو مانسيون ديال لي برودوي اي لي سيرفيس. دوزو لا نوسيون de système industriel. نعرفوا هاد la notion du système industriel. Un système industriel transforme de l'information, des matières et de l'énergie. يعني هاد السيستم اندستريال كيحول لنا l'information des matières يعني كيحول لنا هاد l'information والمواد والطاقة لواحد البرودوي اون برودوي او سيرفيس لواحد البرودوي ولا سيرفيس. هاد السيستم اندستريال كيساعدنا باش نحولوا واحد لانفورماسيون دي ماتيير دو لينيرجي نحولوهم لواحد البرودوي عفوا نقول فيديو برودوي او سيرفيس ايشونسي سور لو مارشي دي مارشي يعني كيتبادلوهم في واحد السوق contre des revenus financiers, assurant la continuité et la profitabilité de ces transformations. كتعاونهم باش انهم يكملوا كتضمن لهم انهم يكملوا ويربحوا من خلال هاد التحولات اللي غادي يديروا. اذا كنهي هاد لا فيديو هنايا، كنتمنى تكونوا فهمتوا وتوضحت الصوره واحد شويه. مهم ما ديروش بالكم مع هادشي خصو غير شويه ديال الفهمه شويه ديال الحفاظه، واللي ماشي هو اللي غادي يكون شويه في ديك لي سوتيل داناليز اكسيتيرا. دونك ما تنساوش ديروا ابوني ديروا جيم، ولا عندكم شي سؤال شي حاجه نيزيتي با دو ميتر سور لي كومونتير، ونشوفكم في فيديو اخر ان شاء الله.